حبايبي، اليوم نوجد معكم واحد الكيكه اللي كيحماق عليها الصغير والكبير، اللي كتجي خطيره. هي مباشره خديت ال bol نضيف فيه 5 ديال البيضات، كاس ديال السكر، كاس ديال العنبه طبعا. صافي كنطربهم مزيان ب fouet. صافي حتى كنخدموهم جيدا. Doing crazy dreaming. You're the reason why. انا كنضيف كاس ديال الزيت. بالنسبه للكاس، كاس العنبه اللي كنعبرو به السكر كنضيفو به الزيت. صافي كنخفقوه جيدا. هنا ندوز نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق عندي كاس ديال العنبه. هنايا الكيكه ديالي خدات لي 2 كؤوس ديال الدقيق. صافي هنا كنغربل الدقيق ديالي. صافي هنايا غنضيف الخميره، خميره 20 غرام ديال الخميره، خميره هاد الحلوه. صافي هنا نضيف كاس ثاني ديال الدقيق. صافي ونخلط جيدا حتى كيدخلنا الدقيق في الخليط كيف ما كتشوفوا تماما. هذا هو القوام اللي كنحصلوا عليه. مباشره غندوز ناخذ ال moule، ندهنو بالزيت ونرشو بالدقيق كيف ما كتشوفوا في الفيديو، ونضيف الخليط ديالي. صافي وانا من بعد ما ضفتها في ال moule، بالنسبه للفران 180 درجه كنشعلو غير من تحت. وهنايا شبرت واحد ال cure-dent، بقيت كنعمل هذيك شورط فوق الكيك ديالي كيخرج من هذيك فقاعات. صافي هنايا من بعد ما طابت، هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالي. كيف ما كتشوفوا كتجي مفشفشه، اسفنجيه، كتجي خفيفه. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش ب like و partage، وفيديو مقبل ان شاء الله يا ربي. والسلام عليكم.